من كان فهم تعرف سياسنا كم يكون كم ناقد أنا يذكر سيستم كتنا أو يتبعنا على من الله أتوقع من كريستيان أنا قيت أنا يسوع كريستوس بعد من بعد كمان سحنا لايك نشر سبسكرايب نقارن كده عاد كتنا أنا يتنكت أكيد أنا يتنكت أنا سمعت هذا سيد تنحوم دسالي بروجرامات دسالي الزماري زماتين بلون أوزي كم تريمنا لهم حركنا أوزي نارا يبا في قرأنا أني أوزي كاميرا من أي تري لهم إن لايك نشر سبسكرايب نقاركم كيتوس بدقامي قاعد حكم إحنا تعمل لساني كم تري لهم كانت يبارهوا لهم أو اشتغلهم أو تسمون أما يأتيهم أو قد أو جرف سلال كايد عمد أو زنيات كايدنا أبا لا كماريان أبونا يوم البارهوا لو رئيوس قالوا اشتيات ليدك تنمع كساب البارة خينا إن إحنا كاميرانا همزي تاكلنا أرزنا أنا فاهمين لايك نشر سبسكرايب مقاركم جاي ترسوا قاعد حكم أزحنا بدقامي دمام تعمي دساني يتري والله هم أبا لا كماريان بانو يبارخوا ولا ما عملت ما تبي تعمي دساني يوم أباز يوم برخ أبا يوم تعمي يوم دساني أبا يوم نيونانا قاعد حكم أزحنا ولون أو كومنتس اللي بيت أسوهم شير ولو حمزي لايك هيتقبلهم منا فاهم لنا لايك شير سبسكرايب مقاركم يترسوا لايك هيتقبلهم بتعمي حمتر إلنا لهم فيديونا كين لايك هيتقبلهم إذا فيديو لايك ناشر قروهم سبسكرايب قروهم استلما أنتي بزونيا فيديونا بحانتي بكتا فيديو يعني باتنا بكتا ينستي حدا عسرتا سبسكرايب استكتب بأينا ما أنتي حدا عسرتا سبسكرايب كتب بأيك هذه بوحو دماتي لايك لا حدا 5 لايك كتب بني ناوزينيا فيديو فاهمني لايك كم أيكم لايك نشر قروهم تعمل في فيديو تعمل تري ولا همنا يعني سبسكرايب جن لايك أتقبلوبي سنترا مقدار تحاورنا أو كتورحي انتاتينا كتشحني لكم تعيس مقبلنا في الهلال البروغرامات يسناركم كلماتنا أنا تحان سنة فاميلي Yohannes